وكمان كتير عملت الموسيقى ال identity، يعني الرمز لرمضان، لقناة العربية، لقناة التين المصري، لبعض القنوات. مشتغل لهم. اشتغلت لكثير قنوات. حاولت تعمل تلاقح ما بين الموسيقى الكردية والموسيقى الألمانية؟ شوي أخذت من عندهم؟ شوف، من ثقافتهم، من روحيتهم؟ أكيد، لأنه هذا الموسيقى لما تتعامل للمحطة، محطة إخبارية، محطة سياسية، ده مختلف مع تلحين الأغاني وتتعامل مع كلمات. لا، هناك موهبة مع علم، الاثنين مع بعض تتوافق بحيث تطلع بأقل وقت. مثلا في موسيقى لرودا سويتها 12 ثانية، لازم أنت تعطي المضمون الفكري والواقعي. حلو. وعندك بصمة شلون بتلحين عندي، لازم بتأليف الموسيقى.